ايه الحاجات الجديدة اللي احنا اتعلمناها في السكشن دوت؟ في السكشن دوت عرفنا ازاي نستخدم اليونيتي يو اي او يوزر انترفيس بتاعت يونيتي، وقدرنا نستخدم حاجات زي الانبوت فيلد والتكست والبوتن. عرفنا برضو ان استخدامنا للسيريالايز فيلد احسن من ان احنا نستخدم البابليك. حاول تستخدم البابليك لو انت بس محتاج لها. استخدمنا الدالة بتاعت random range بتاعت C sharp اللي بتولد أرقام عشوائية. استخدمنا الدالة بتاعت int parse علشان نحول النص لانتجر، وعرفنا ازاي نضيف method علشان تشتغل في حدث ال onClick بتاعت البوتن. على كده انت خلصت الجزء دوت معايا. في الجزء الجاي هنعمل مشروع تاني ونتعمق أكتر في السي شارب وفي يونيتي انجن.